السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض صينية بامية باللحمة في الفرن. اول حاجة معايا اللحمة اهو، غسلتها وزي الفل زي ما احنا شايفين المية بتاعتها، بصوا نضيفة وزي الفل ما فيهاش دم خالص. هروح احطها في المية. قبل ما نبدأ نصلي على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دلوقتي انا حطيت المية اهي غلت معايا، وهنزل فيها اللحمة كده اهو. طبعا زي ما قلت لكم غاسلين اللحمة كويس خالص علشان ما يبقاش الشوربة بتاعتنا فيها دم. وانا مش بغسلها كده بايديا، مش بعمل لها كده يعني، لا انا بسيبها، بفتح الميه، بفتح عليها الميه يعني شويه كتار لحد ما تبقى بالشكل ده بيضه وحلوه معايا علشان استخدمها بعد كده. دلوقتي خلاص غلت معايا اهي، وهي ما طلعتش ريم ولا اي حاجه زي ما احنا شايفين. ودلوقتي هحط التوابل بتاعتي. التوابل بتاعتنا هنا اهو في الطبق ده، طماطمايه وبصلايه ومعلقه كزبره ومعلقه سكر كبيره، وهنا نص معلقه فلفل اسود اهي، ولورا وحبهان، وكلهم كده هنزل بيهم هنا. معلقه السكر علشان اللحمه تستوي بسرعه وما تاخدش وقت على النار. ما نحطش ملح عشان الملح بيأخر سوى اللحمة. وتعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض. دلوقتي انا معايا اهي البامية، انا قمعتها اهي، او قلمتها، يعني احنا هنا في سوهاج بنقول قلمناها، لكن في اي حتة تاني بيقولوا قمعناها، يعني على حسب المكان يعني والمحافظة والبلد. ومعايا هنا طماطم، معايا شوب طماطم، ده كتير طبعا انا هشيل منه بس هعمله يعني هسبكه. ومعايا هنا بصلايه كبيره. ودلوقتي ايه، هضرب البصل كده. اديني ضربت البصل اهو، وهروح على الطاسه على النار على الصينيه. دلوقتي انا حطيت البصل على النار اهو زي ما احنا شايفين، وهفضل اقلب فيه كده لغايه ما يبقى معايا لونه هيبدا يصفر كده. هنزل عليه بفصين 3 توم متقطعين شرايح. دلوقتي بيكون خلاص اهي معايا البصله لونها اصفر اهو. هنزل معايا بالثوم ده، دول فصين توم متقطعين اهو، وهقلبهم كده. اول ما ريحه الثوم تطلع معايا كده نعلي النار شويه. هنزل بالصلصه بتاعتي بالطماطم، كده خلاص انا خدت اللون اللي انا عايزاه. ودلوقتي هنزل كده، انا خدت اللون اللي انا عايزاه، وهنزل بالطماطم بتاعتي اهي كده. وهسيبها لما تتسبك خالص، بس بضيف لها معايا المرقه والكزبره بس. بعد ما تتسبك معايا بضيف لها حبه الفلفل، حبه صغيرين، وحبه شطه صغيرين. بعد كده ايه، بحط الباميه بتاعتي. هنشوف مع بعضينا.
دلوقتي هنزل معايا اهو بالمرقه بتاعتنا، دول ورقتين مرقه عشان انا طبعا مش حاطه ملح في الشوربه في اللحمه اللي انا بعملها. ومعايا هنا في الطبق اهو دول معلقه كزبره ونص معلقه سكر علشان الطماطم بتاعتنا لو حادقه ولا حاجه يعني. بعد كده اقلبهم اهو واسيبهم على النار لحد ما تتسبك خالص. دلوقتي خلاص استوت معايا اهي التسبيكه، اتسبكت قصدي. ودلوقتي هنزل عليها بالباميه اللي انا عملتها وهقلبها كده اهو. وهحط لها الشوربه بتاعتي وهسيبها لحد ما الباميه تستوي. هنزل عليها بالشوربه اهي. نظبط الملح يا جماعه علشان خاطر انا مش حاطه ملح في الشوربه، حطيت بس مرقتين زي ما انتوا شفتوا. وهقلبهم اخر حاجه معايا قبل ما اشيلها من على النار هحط لها رشه فلفل اسود. انا مش بحطها من الاول علشان خاطر بتخلي الصلصه لونها يبقى غامق، وانا بحب الصلصه تبقى حلوه وحمرا كده زي ما انتوا شايفين. وهسيبها تستوي وارجع لكم تاني. خلاص كده استوت معايا الباميه اهي، وانا حطيت فيها اللحمه. طبعا ما حطيتش اللحمه كلها في الباميه عشان في اللي بيحبها محمره واللي بيحبها بالدمعه، وانا بحبها بالصلصه. وحطيت لها رشه الفلفل زي ما قلت لكم ورشه الشطه قبل ما اطفي عليها. ودلوقتي هدخلها الفرن تاخد وش كده وبعد كده هطلعها. وبكده تكون معانا خلصت وصفتنا النهارده اهو. شايفين طبق الباميه في منتهى الجمال اهو، بصوا طعمه روعه اهو. انا قدمته معاكم بالشكل ده، واللي عجبته الوصفه بتاعتي النهارده يعمل لي لايك وشير وسبسكرايب، وسلام عليكم.